وبالصحه والراحه. السلام عليكم خوتي المشاهدين، جمعه مباركه. اليوم غادي نشارك معكم الحلحول ديال الزرع، الكسكسو ديال الزرع. هاد الحلحول هذا ديال العروبيه، هاد الكسكسو هذا فتلتو بيديا. هانتوما شوف انا فتلتو بيديا خوتي المشاهدين. اليوم تشهيتو، بغيت نشاركو معاكم اليوم الجمعه. هاد الحلحول هذا غنقول لكم اش غندير فيه. غندير فيه الورقيه، راه سبق ليا وشاركتها معاكم، الفلفله، الربيع، قبيطه، بطاطا الحلوه، خيزو، هنا البصله، مطيشه مقطعه، دجاج، هنا الفول يابس ورطبته، العدس، الحمص، العطريه، شوية ديال السمن. وها هي يا خوتي العافية موجودة، والبريمه ديالي موجودة. انا دابا غادي نبدا ان شاء الله نشارك معكم هاد الكسكسو هذا اليوم هاد الجمعة، وبصحه والراحة خوتي. انا غنبدا بسم الله. غادي نبداو بالدجاج ان شاء الله. نحطو في البريمه ديالنا هذيك البصيله والمطيشه. الكسكسو يا خوتي عرفتي كي كيجي يا سلام، ديال الزرع طبيعي. نقيتو الزرع وطحنتو على يديا، غربلتو وفتلت به الكسكسو ديالي. غادي ندير دابا الحمص، العدس. عرفتي كي كيجي هاد الكسكسو يا سلام، ما تشبعوش منه اخوتي والله، لذيذ وطيب على العواد. كيجي ما شهيتكم فيه يا خوتي والله. مرحبا بكم عندي شي نهار ونوجدوا لكم اخوتي المشاهدين. نديروا العطريه ديالنا، ديك السمينه، نديروا زويته مخلطه بلديه وروميه. هاد الكسكسو هذا عرفتي كي كيجي يا سلام. هذا دابا كنديرو فيه الدنجال، كنفلحوه واحد شوية بحال هكا، كنديروه كدير فيه البطاطا الحلوة وخيزو. كنديرو الفلفله ديالنا حتى هي، كنديرو الورقية من الفوق، الورقية كنديروها من الفوق هي وقبيطه ديال الربيع هي. وضروري من الفلفله الحارة لاله مولاتي. هما يا خوتي ماشي هديتكم في هذا الكسكسو هذا. ها انت الكسكسو هو فتلتو بيديا، طبيعي وصحي. وبالصحه والراحة.